أنا وأنت إخوة. لو كنت مكانك ما قتلت المتظاهرين السلميين. الوطن يتسع للجميع. أرجوك دعنا نتظاهر سلميا بعد السكة الأبالة قبل المجمع. بيوم السبت الأسود، المعتقل اللي رجع على بيت أهله بعد أكثر من شهرين على اعتقاله هو أنس أخوه لغياث. بعد فرحة أهله بهالرجعة وبساعة وحدة بس اجتن جثة غياث وهي مليانة جروح وآثار التعذيب بوحشية ما بيعملها لا إنسان ولا حيوان. في شقوق ببطنه وآثار إطلاق نار وكهرباء. كانت رسالة لكل ثائر إنه النظام رح يتوحش أكثر وأكثر. يا جماعة، بهداك اليوم شفنا كيف طلعت داريا كلها لتشارك بالتشييع ودفن الشهيد، وطبعا قوات الأمن ما راعت حرمة التشييع ولا المقبرة وأطلقت النار على الناس وقتلت شاب عمره 17 سنة. وبمجلس العزاء بعد ما اجوا وراحوا سفراء لعدة دول كمان هجموا عناصر الأمن والشبيحة ليوقفوا العزاء. كان اسم غياث هدف لوحشيتهم وعنفهم بحياته وبعد ما ماتوا. وبعد كل هالإجرام رجع النظام اعتقل أخوة غياث، حازم بأول 2012 وأنس بال2013، وأعلن عن استشهاد حازم بعد 5 سنين. لما بيكون اللي قدامك حامل صوته ووردي بتكون جبان لما بتحمل قدامه سلاح. لا والله بكتم ماهر، لا والله لك مالك عمليات راس والله الميت معنا بكتم بزار، لا والله بكتم ماهر، لا والله يا درعا إنا معك للموت، يا درعا إنا معك للموت. هذا كان صوت غياث يا جماعة. وهي المظاهرات كانت توقف قدام باصات الأمن والشبيحة بكل سلاحهم ووحشيتهم وإجرامهم، ويقدم لهم غياث وصديقه يحيى شربجي وكتار من ثوار داريا ورود ومي وبطاقات مكتوب عليها رسائل سلام ومحبة ووطنية، بس من شان يطمنوهم، حتى أنهم كانوا يشربوا من أنان المي قدامهم من شان يطمنوا أنه ما فيها شيء. كان غياث وشباب داريا عم يحاولوا يزرعوا أمل الحرية بنفوس بتهوى العبودية والتوحش والإجرام. يوم الثلاثاء 6 أيلول عام 2011 كان غياث مع يحيى شربجي بأحد الأماكن اللي متخبين فيها من ملاحقة الأمن. يحيى أحد أبرز نشطاء داريا السلميين، وكان معتقل سياسي بال2003 لمدة 2 سنين. كأن جراحك الحسنى عناقيد من العنب تدلت فوق أغنية قد ارتاحت من الطرب، أناديها بلا سبب
وتأتيني بلا سبب. عناقيد جراح حلوة كفم، وأم غيمة حبلى إذا صاحت بداري سمعنا الصوت في حلب.